كل مرة حكيت فيها بحبك كان يطلع من تمك سم دم هم غم. انت تغيرت ما اقول مو زين، لكن كلمتك فقدت حلاها. متى مرة تجي صدفة، متى تسمح لي الأقدار، تمنيتك تجيني يوم وأعيش بماضي وحاضر. ارجع تقول لي عايزني لو سلامات يا هوا على عيني يا ريت سوا سلامات يا هوا ولا يا قمر يا يماني يا مطير الغواني، ليت والله اماني قبل ما بوينا. هلا والله بشباب وبنات، شلونكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير وصحة والف عافية. طبعا اليوم رجعت لكم بقوالب اسطورية وقالب CapCut وباغاني عربية، وادري بكم تحبون قوالب عربية. طبعا حبايب ما اطول عليكم بالمقدمة، راح اخليكم رابط هذه القوالب بالتعليق المثبت بقناتي على التليجرام. مجرد ما تدوس على اي رابط من هذه القوالب راح تعلق هذه الواجهة اللي ظاهر امامك. وهنا يا حبيبي مجرد بخطوات بسيطة جدا راح يصير عندك قالب جاهز وتقدر تنشره على مواقع التواصل الاجتماعي. وهنا يا حبيبي اول خطوة راح ادوس على use template in CapCut، هذا الاحمر الكتابة، وبالتالي راح ادوس على فتح، وبهذا ياخذك الى تطبيق CapCut مباشرة بهذا الشكل، هذه الواجهة اللي ظهر امامك. هنا يا حبيبي راح ادوس على use template، راح ياخذك الى استوديو بجهازك مباشرة. هنا راح تختار فيديوهاتك او صورك انت، حسب رغبتك. اني اختار مثلا هذه الصور او هذا الصورة، وبالتالي راح ادوس على preview. بهذا الشكل يكون عندك القالب الجاهز. هنا حبيبي احب انوه على شغله، انه انا اي قالب اكتب عليه الصوت معدل بسبب حقوق النشر. انت الصوت عندك كامل ما بي اي مشكله، الصوت ما بي تعديل، فقط بالفيديو. وهسه حبيبي راح ندوس على export. ركزوا على هذه النقطه، راح ندوس على save and share to TikTok على مود ينحفظ عندك بدون علامه مائيه. ركزوا على هذه النقطه، بالتالي راح ندوس عليه، بهذا يصير عندك قالب جاهز وتقدر تنشر على مواقع التواصل الاجتماعي. فاتمنى تدعمني بلايك والاشتراك وتفعيل زر الجرس، وشكرا لكم على المشاهده.